نكونوا قاعدين في الحومه، انا صحابي والغمه. حاجة ما تجي تفاجينا، كامل اللي كبروا بينا. قسطو يحلى مع ناسي كي ال connexion partagée، زيا عنا جيزي هضرة على القلب الفاجي. هاد الاغنية تاع جيزي راح دير حاله في رمضان، اقلبها.